السلام عليكم. من اكثر واقوى التعليقات اللي جاتني في القناة وفي التعاليق هي اشنو هما التاثيرات او ردة الفعل ديال الجسم ديالك بعد ما وقفتي نظام الطيبات. نجاوبكم بكل صراحة، انا يعني هادشي اللي غادي نقول لكم تجربتي الخاصة، يعني ماشي معمم على الجميع. فاش وقفت النظام بديت تناكل، كندخل الخضرة شوي بشوي، دخلت بعض الخضار يعني بالتدريج، ماشي دفعه واحدة. ومع ذلك كانت هناك ردة فعل عنيفة، من بينها الام في البطن، يعني واحد الالم ما نقولش لكم قاسح، بحال ديال الولادة، بحال واحد الالام مجهده صراحة. الاسهال، براز اسود عزكم الله. المهم هادو هما. بقات ليا ما بين 3 ايام حتى الاسبوع، ومن بعد ولا الجهاز الهضمي كيتحسن ولا مزيان، وبقيت هكاك شوي بشوي حتى يعني وليت عادية. يعني الصراحة خفت في الاول وبغيت نمشي للطبيب، ووليت قلت ربما كنت كنسمع الدكتور ضياء العوضي كيقول لك الا رجعتي الخضر ولا غادي تكون ردة الفعل عنيفة، وبصح من هذه الناحية كانت صحيحه بالنسبة لي انا كاسماء اللي جربت نظام الطيبات. مهم الا كان المهم انا جاوني عده اسئلة، وهذا الشيء ما كينطبقش يعني على جميع الناس، يعني كل واحد وردة فعل الجسم ديالو على حسب الامراض ديالو، ومن الاحسن استشاره الطبيب في هذه الحالة. وهذا الشيء اللي كاين. سؤال اخر غادي نجاوب عليه في reel الجاي ان شاء الله. مع السلامة.